واش الابطال، مرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا بالدراري كاملين. شكرا لكم الدراري على ال motivation ديالكم، شكرا على ال support ديالكم. الشرف ليا الدراري. كما كتعرفونا الدراري ديال الانستغرام وديال التيك توك والدراري ديال مواقع التواصل الاجتماعي، كما انا الدراري راه صريح معاكم، كنجيكم نيشان في هاد البلانات ديال الغربة، وكنحاول داكشي كامل اللي طحت فيه انا ما طيحش فيه نتايا اللي يلاه كتفكر تجي، ياك. كما كتعرفوا انا الدراري، قبل ما نبداو الفيديو، انا ضد الحريقه الدراري. انا الدراري ضد شي واحد تعطي زبالة ديال الفلوس، في الاخر تجي هنا حراقه الساط وتعيش في الزنقة واحد 3 سنين اللي غادي تعذب فيها ديال بصح. انا ما كنقولش لك يعني دابا انت ما تجيش ولا هادي، ولكن حاول تفكر بعقلك. ملي كنهضر معاك انا الساطر، يعني كيهضر معاك واحد اللي كان في بلاصتك وكيفكر نفس التفكير ديالك. بحال دابا انا دابا كون كنت في بلاصتك انت مني كنت شحال هادي، وشي واحد كيهضر بحالي دابا، غادي نقول واو حطنا غير تما وديك الساعة حنا ندبروا راسنا. هذه هي الهضرة اللي كنت كنقول، وما كنتش كنتقبل النصيحة ديال اي واحد. حتى دابا كنقول لك الساطره كله وزهرو، تقدر انت تجي الغربة تصوفي عليا انا اللي قاعد هنا 20 عام ولا 30 عام في الغربه. واش فهمتي ال plan؟ donc كله عقلو، انت حر، انا غير كنقول لك وشوف انت اللي يسلك. وفي الاخر غادي نخرجوا الدراري بواحد القناعة اللي متفقين عليها كاملين. voilà، نهضروا بعدا كان على ال plan ديال نهار 15، نهار 9 اللي نايض عليه البلباله كاملة. وهادشي كامل الدراري سبابه دري متهور باغي يطلع ال compte ديالو. شنو هو فيه التخربيق؟ راه دابا شادين الدراري، غير باش تعرفوا القضيه. هذا اللي داير الضجة كاملة، ناض واحد النهار قال لهم، هز التليفون قال لهم: الدراري طلعوا، راه كاينه الضربة نهار 15 من البلاصة الفلان الفلانية البلاصة الفلان الفلانيه. وهاد الهضرة ما منها والو الدراري. علاش؟ انا نقول لك علاش. كيهضر معاك دابا واحد بطل عايش في اسبانيا، كيتصنت كاع الاخبار الدراري اللي دايرة دابا هنايا، وعارف الحقيقة ديال بصح. ماشي غير هضره خاويه، ماشي غير باغي ندير فيديو هكاك. غادي نعطيك نصيحه، واصلا انا ما كنتش ندير هذا الفيديو حتى تشاورت معاكم الدراري في الانستغرام. قلتوا لي: بدر، قول لينا اخويا شنو واقع نهار 15. الصراحة راه سمعنا بزاف الهضرة وما عرفناش اني اللي صحيحه واني اللي غلطه. donc اسمعني مزيان، هادشي كامل اللي كان واقع الدراري، قال لك باللي سبته باغا تفرق 100 مهاجر على اسبانيا كامله، كل مدينة تفرق فيها 100 100 100 100 100. وهذه راه ما كايناش الدراري. قال لك اسيدي باللي نهار 15 باللي ما غاديش يكونوا الدراري تما البوليس والمخزن، donc بنادم يقدر يضربها عمان. هذه راه ما كايناش الدراري. حتى هي نزيدك حاجة اخرى الساط، كما شفتوا راه دابا البوليس وال gendarmes وكلشي، راه واحد الكثافة ديال بصح دابا كاينه في الفنادق. donc راه بنادم ما غاديش يزهق، ولا مشى تما بنادم غادي ياكل غير العصا الدراري. هادشي اللي ما بغيتكش تطيح فيه او ما بغيتش نفسيتك تدمر. بحال واحد مثلا ساكن في العيون، غيطلع حتى الفنيدق على والو، مثلا غيخسر فيها فلوسه، ماكلتو، نعاسو، وفي الاخر غيتكرفس وغادي يرجع بواحد النفسية اللي مدمرة. donc الدراري ركزوا معنا مزيان، الواحد يفكر بدماغه. اصلا كون ما كانش كاع مواقع التواصل الاجتماعي، غادي نفكر غير من عقلي انا بيني مع راسي. واش هاد الناس هادو كاملين مكلخين؟ واش هاد البوليس كاملين؟ ما فهمتش انا على هاد الضجة اللي ناضت كامله، اللي المغرب كامل عرف هاد ال plan وغادي يخلوا داك الشيء صاحبي. ولكن حنا نفترض كون كانت الضربة مثلا من الفنيدق، ودابا المغرب كامل في خبارو، شحال هذاك الفنيدق شحال قد يدوز ديال بنادم الدراري؟ واش فهمتوا ال plan؟ هادشي كامل يستاهل ديرو باش تخرج من بلادك بهذه الطريقه. الا كنتي غتجي لاسبانيا، انت ما عندكش الكشاف، ملي كنعني بها ما عندكش الكشاف يعني والديك على قد الحال، بحالي بحالك بحال ولاد الشعب كاملين ملي طحنا هنا في اسبانيا. ما كنهضرش على واحد ميسر جاي هنايا عنده فين يسكن، عنده فين. انا كنجي كنقول لك باللي انت ملي غتجي غتواجهك الزنقه. هذه هي الفئة اللي كندوي معاها. اسمعني يا بطل، ثق بيا، اقسم بالله، واخا نضل نقول لك ما غتحسش بيا، غيحسوا بيا غير الدراري اللي هنا في اوروبا وعاشوا هذا ال plan. الا جيتي هنايا وما عندك حتى واحد، غادي تعاني ديال بصح وغادي تكره. علاش؟ بحال دابا انت في المغرب كنتي في ال zéro، ياك؟ اسمعني مزيان وما تقولش هذا ما بغانيش نجي. لا، انا معاك تجي اخويا وتبدل حياتك وكل شيء، ولكن بغيتك تجي بطريقة قانونيه، حيت الا جيتي بطريقة قانونيه، كما كنقولوا فرعتيهم هنايا، غادي تجي، غادي تخدم، غادي تنافيغي على راسك، تدبر على المصاريف ديالك، غتلقى باش تكري، تلقى باش كلشي. اي ادارة مشيتي ليها غادي تطلب الحق ديالك، عندك وراقك، عندك كلشي. الا جيتي بلا وراقه بطال، غنقول لك شنو تابعك وحكم. اول حاجة نقولوا انت الا عندك الزهر غادي تصور وراقك في 3 سنين. هذه اللي انت عندك الزهر وانت هو البطل ديال الزهر، حيت الا جيتي نقولوا معاه غطيح في اسبانيا، غيتلاقى مع شي واحد غادي يصاوب لك empadronamiento، donc اللي هي شهادة السكنه، صافي غدوز على 3 سنين، عندك الحق تدفع الوراقي ديالك. هذه كنقولوا ما ضيعتي حتى نهار. اما راه ضروري ما غتجي غتضيع واحد 6 شهور، 7 شهور، يلا تلقى اللي يصاوب لك شهادة السكنه. انا كنقول لك انت عندك الزهر، ما طاحشي ما صاوب شي شهادة السكنة وكتسنى دوز عليها غير 3 سنين باش تصاوب وراقي. تخيل معايا 3 سنين ما غاديش تقدر تخدم فيها، ما غاديش تقدر تكري بها، وما غاديش تقدر الصاد دير بها بزاف الحوايج. غادي تواجهك الزنقه، خاصك تخسر ديال الفلوس. انت الا ما كانش عندك والديك ما يصيفطوا لك الفلوس هنايا، وراك عارف الدرهم ماشي هو الاورو، ملي كيتصرف راه كيتمسخ، كي غادي دير؟ واش فهمتيني؟ انا معاك تجي تبدل الوضع ديالك، كتقول لي انا نصبر. شحال قدك تصبر؟ 3 سنين معلم. الا درتي يا اخويا صبر على راسك، مرحبا. ولكن علاش انت وقت ما هتصبر هذيك 3 سنين اللي غتصبرها هنايا وتحت ال zéro، علاش اللي ما تبقاش في المغرب؟ عندك الاولويات ديال تنعس وتاكل وتعيش عيشه زوينه، مدوش هنا. تقدر في الاول من تجي هنا الدوش توحشو، حيت ما غتكون carrière والو، غتكون عايشه في الزنقه. واش فهمتي؟ علاش اللي ما تبقاش في المغرب؟ وهذاك ال3 سنين اللي غتضيع هنايا باش تصوب وراقك، تضيع في المغرب غير عام، ياك؟ كتقرا فيه اللغة ديال ديك البلاد اللي بغيت تمشي فيها، ياك؟ باش ما تكرفش، تجي هنا تعرف مع من تدوي، تبعد من العرب حيت ما غينفعوك بوالو. تقدر تدوي مع كاوري تيق فيك، تلقى خدمه. واش فهمتي ال plan؟ علاش ما دوزش عام غير في المغرب، تعلم فيه ديك اللغة مزيان اللي غتجي هنا ما غتحتاج حتى واحد، و au même temps وسط داك العام تقرا فيه شي حرفه اللي هي خدامه هنايا، ووسط ذاك العام الصاد انت كتقلب فيه على contrat. ضربتي عصفورين ماشي بحجره، ضربتي انت 60,000 عصفور بحجره واحده. واش فهمتي ال plan؟ غتضيع غير عام وغادي تجي هنا من النهار الاول مصوفي، احسن ما تضيع 3 سنين هنا وغادي نفسيتك تدمر، وغادي ديك العيشة اللي كنتي كتصحاب هنايا غتعيشها ما غتعيشهاش، غتعيش كثر من ديك اللي كنتي عايش في المغرب. فهمتيني دابا علاش؟ donc والقرار كيبقى ليك انت اخويا، وانت تعرف شنو دير. في الاخر راه ملي كتكون غادي في الطريق المستقيم وعندك هدف باغي توصل ليه، راك غادي توصل، غادي توصل واخا تضرب تماره. انا غير اللي ما باغيكش تطيح فيه هو هاد التماره هادي، هاد الاغلاط اللي درت انا ما بغيتكش ديرهم نتايا. اما في الاخر راه غادي يسر لك ربي، وكل ورزقه عند الله سبحانه وتعالى، بنادم يدير غير السبب. ولكن انا ما بغيتكش دوز في التماره اللي غتضيع لك النفسية ديالك وغادي تدمرك شوية وغتولي حاقد على الغربه. donc هذا ما كان. وتقدر تعاود تشوف والديك، تقدر تصيفط لوالديك، تقدر دير بزاف الحوايج، ماشي بحال من يلاه غادي تجي، والديك ما غاديش يفهموك، عائلتك ما غاديش تفهمك، صحابك ما غاديش يفهموك، يقولوا مع تحط في الغربة راه ولا لاباس عليه، وانت راه مع يلاه تحطيتي في الغربة وليتي سواء من اللي كنتي فيه. ما غاديش يفهموا هادشي. اي خاصك obligé نتايا تبين لهم بلي انت راك كاين، وتبين لهم بلي ديك الهضرة اللي كنتي كتقول لهم في المغرب راك قاد بها. انا نمشي غير للغربه، حطوني غير تما نصوفي هادي. واش فهمتيني؟ donc كتولي مضارب مع جوج نفسيات. علاش اخويا اللي ما نجيش انا من النهار الاول ناضي، عندي قيمة ديالي في المجتمع، نقدر ندوي، عندي ديبلوم ديالي، عندي حرفتي وعندي وراقيه؟ تخيل معايا عندك الثلاثه. راه ما كرهتش اني يرجع بيا الزمان اللور الصح، كون ما دوزش داك التكرفيس. ولكن الحمد لله هاد الدراري استافد من هاد الفيديو ولا استافدوا من هاد الفيديو. دير غير هاد البلانات هادو اخويا، وراه ما غتحتاج لا فنيدق، ما تحتاج لا عيون، ما تحتاج لا بحر تلوح فيه راسك، راه والو، غادي تجي معزز مكرم. والله يسهل عليكم كاملين الدراري. و voilà، خوي راسك من نهار 15، سير خدم على راسك، قرا على راسك باش تا جيتي هنا. شي الغربة راه مسالة وقت، نهار غتكتب ليك ما غتحسش براسك، حتى غتلقى راسك هنا وتقول اوه واش انا قدرت نجي للغربه؟ بحال هكا غادي تقول. ولكن دير السبب، خدم على راسك باش ملي تجي هنا ما تندمش. والله يسهل عليكم كاملين الدراري. ما تبقاوش تثقوا بهذوك اللي كيبينوا لكم غير الورد في ال social media، يوريكم حتى الحوايج الخايبين. بنادم كينعس في الزنقه، بنادم ما لاقي حتى باش ياكل. واخا هنا ما غضيعش في الماكله، كاين جمعيات، كاين نادي يوقفوا معاك. ولكن في الاول اصاحبي خصك تكون عندك la base، على الاقل تكون عندك فلوس، تكون عندك فين تسكن. انا معاك تجي هنا حراك، ولكن شكون اللي غيهزك 3 سنين اصاحبي؟ شكون اللي غيهزك 3 سنين وهو كيصرف عليك وكيوكل فيك؟ واش فهمتيني شنو بغيت نوصل لك؟ donc هاد الهضرة ما كاينش اللي غيقولها لك. voilà، الله يسهل عليكم كاملين من القلب الدراري، وان شاء الله ديك الغربة اللي كتحلم بها غتوصل لها، غتوصل لها. انا غير اللي بغيتك ملي توصل للغربه تعيشها معزز مكرم، وتعيشها بهذيك الفكرة اللي كنتي كتحلم بها في المغرب. ما بغيتكش تجي هنا وتصدم باطل. الله يسهل عليكم كاملين. مرة اخرى، الا عجبكم الدراري هادشي، voilà، ما تنساش اخويا شجع خوك بواحد like. الدراري اللي ما داخلش العائله، مرحبا بكم، راه غتشوفوا غير الحوايج الزوينين، l'entraînement، الاستفادة في الغربه. وان شاء الله ما غتجيش هاد الغربة هذه الا بقيتي متبع الفيديوهات ديالي، راك غتجي الصاد بحال كنتي هنا مريح 5 سنين. هذا ما كان الدراري، الله معاكم ونتشوفوا في فيديو جديد.